في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله أكبر. الله الحسيب الله الحسيب لطيف لطيف يا مجيب السميع يا مجيب السميع يا مجيب السميع يا وهاب يا وهاب يا وهاب يا باري يا باري يا باري يا قابل يا قابل يا قابل